مرحبا وكيف الحال؟ فاكهة وثمرة من ثمار الجنة مذكورة في القرآن الكريم، معروفة منذ القدم، ذكرها سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه بأنه استهلاكها كاملة بتشفي مشاكل البطن بشكل عام. فيها لاكتيناتها بدل ما تأذيك، خصوصا اللي عندهم ارتشاح أمعاء، فهي بتأذي البكتيريا والميكروبات وبتقاتل الخلايا السرطانية. حسب الاستبيان اللي انتم عبيتوه، فهو 70% من الناس بيعرفوا كيف يستهلكوها، بيستهلكوها من نص إلى حبة واحدة يوميا، بينما 17% من الناس بيآثروا وسباقين بتحويل كل شيء مفيد لكل شيء ضار، من خلال استهلاك كميات كبيرة منها أو استهلاكها على شكل عصير. ف5% بيشربوها عصير، والباقي بيعرفوش من الرمان إلا دبسه اللي بيرفع مقاومة الإنسولين. إذا بدنا نتكلم عن ال 17% المحرومين اللي عشانهم كيتو بيعرفوش إنه ممكن يستهلكوها، وحنحكي كمية الاستهلاك في آخر حلقة لليوم. في حلقتنا اليوم رح نحكي عن متى نستهلك الرمان، كم كمية الرمان اللي ممكن نستهلكها، عن فوائد الرمان الجبارة على الجسم بشكل عام، فوائده للسكري وللطاقة الجنسية عند الرجال. حنحكي بشكل عام عن متى نستخدم الرمان وهل له فوائد للنوم. كل هذه التفاصيل رح نحكيها في حلقتنا أكيد لليوم. في بداية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات كم رمان بتستهلك في اليوم في موسمها، ولا بتشتركها على شكل عصير، فكيف بتستهلكها؟ ولما بتستهلك الرمان ايش بتحس بتغير في جسمك وطاقتك بشكل عام؟ اكتب لي في التعليقات، خلينا كلنا نستفيد من بعض، انه كثير بيقرأوا التعليقات وبيستفيدوا من تعليقك زي ما بيستفيدوا من حلقتي. في بداية الحلقة جيب ورقة وقلم وفنجان قهوة، خلينا نسجل كل التفاصيل. الرمان من الفواكه اللذيذة والمنتشرة في عالمنا العربي، واللي موسمها تقريبا في الفترة الحالية اللي هي من بين الخريف، في آخر الخريف وبداية الشتاء. الرمان بيمتاز بأنه غني جدا بالمغذيات والفيتامينات والمعادن، والأهم من ذلك احتوائه على كمية كثيرة من مضادات الأكسدة المضادة للخلايا السرطانية. إذا نحكي عن المعادن فغنية جدا في البوتاسيوم اللي بيعطيها أنه هي أكثر من الأفوكادو. حبة الرمان فيها 666 ملي جرام من البوتاسيوم، بتحتوي على جرعة عالية من المغنيسيوم، وبتحتوي على نص احتياجاتك اليومية من الفيتامين سي. بتحتوي على كمية كويسة من السكريات، فبتعتبر قليلة النشويات بالنسبة لحجمها الضخم، والجلايسيميك مؤشر الجلايسيمي إلها منخفض. فيها 52 جرام من السكر، 11 منهم ألياف، فإذا استهلكتها أنت ربعها ممكن تكون تنفع في حمية اللوكارب وحتى الكيتو. في حلقتنا لليوم رح نحكي عن تفاصيل الرمان وفوائده، لكن إذا بدنا نحكي عن الرمان أكيد ما بنحكي لا عن عصيره ولا عن دبسه. فاستهلاكك لدبس الرمان أو عصير الرمان بخليك عمالك بتاخذ سكر الفركتوز القادر بسهولة على خلق الدهون داخل الكبد وخلق مقاومة الإنسولين، وأساسا عصير الرمان بيخلو من معظم الفيتامينات الموجودة في الثمرة نفسها. وإذا بدنا نجاوب على السؤال هل الرمان تعتبر من الفواكه اللي بتساعد على حرق الدهون وخسارة الوزن؟ الرمان بشكل عام بتقلل مقاومة الإنسولين، لكن استهلاكك للرمان بكميات كبيرة فيها كميات عالية من السكر، وبالتالي حتزيد من ارتفاع الانسولين عندك في الدم وحتوقف خسارة الوزن. اذا تشرب الرمان على شكل عصير ومفكر انه ممكن هذا العصير يساعدك على خسارة الوزن، فما راح تخسر في هاي العملية غير صحتك. اما اذا بنحكي عن الفوائد الجبارة للرمان فبنبتديها باحتوائه على مضادات اكسدة من العيار الثقيل. البوليكالاجينس الموجود في الرمان ومميز له بيعطيه خصائص قادرة على محاربة الشوادر الحرة أو الفري راديكالز اللي بطبيعتها بتعمل أكسدة والتهابات ومشاكل في داخل الأنسجة، وهي من أساسيات المسببات للسرطانات في جسم الإنسان. فاستخدامك للرمان بيساعدك على تقليل بشكل عام من هذه الشوادر. الشغلة الثانية احتوائه على المضادات الأكسدة بالإضافة للبوليفينولز بيساعد على تقليل الالتهابات داخل الجسم كامل، وبالتالي بيساعد على محاربة بعض الأمراض المزمنة اللي بيكون الالتهاب هو وقودها. يعني عم نحكي السكر النوع الثاني، بنحكي عن مشاكل القلب والأوعية الدموية، بالإضافة لأمراض السرطانات المختلفة. أما الفائدة الثالثة اللي مبينة بالدراسات قدرته على مساعدة مرضى السرطان في التغلب على الخلايا السرطانية. فبينت كثير من الدراسات انه الرمانة بكل اشكالها بتساعد امراض معينة من السرطانات. فعلى سبيل المثال بذورها ومخمر عصيرها بالاضافة للاكستراكت تبع الرمان بيساعد في سرطان البروستات والثدي، بالاضافة انه زيوت بذورها مفيدة لسرطان القولون، والاكستراكت تبعها مفيد لسرطان الرئة والعياذ بالله، طبعا بما لا يتعارض مع العلاج اللي بيعطيك اياه اكيد طبيبك. أما الفائدة الرابعة لليوم فهو وقاية للجهاز الدوري وعضلة القلب. حسب ما بينت الدراسات وحسب ما بجربوا الناس دائما إنه استهلاك الرمان بكميات كويسة أو أخذ الإكستراكت تبعها
بخفض بكل بساطة من ضغط الدم. كل بساطة لأنه استهلاك الرمان بيزيد من مركب بيتم تصنيعه في الكلى اسمه النيتريك أوكسيد. النيتريك أوكسيد هو بوسع الأوعية الدموية وبالتالي بقلل ضغط الدم وبقلل خطورة الإصابة بالسكتات الدماغية والجلطات القلبية. هذا المفعول نفسه بيعطينا للفائدة السادسة لليوم، انه بيساعد الرمان في زيادة القدرة الجنسية عند الرجال والرغبة عند السيدات. الرمان لانه بيعمل على فتح الاوعية الدموية وبيزيد النيتريك اوكسيد من توسعها، بيساعد على انتصاب افضل وبالتالي اداء افضل. بالاضافة انه استهلاك الرمان بيرفع التستوستيرون عند الرجال وبالتالي بيزيد رغبتهم الجنسية. مش بس هيك، في دراسة أخرى بيّنت إنه استهلاك الإكستراكت تبع الرمان بيزيد من عدد الحيوانات المنوية وكفاءتهم وسرعتهم، وأكيد بحسن من حركتهم. أما الفائدة السادسة فهو صديق للناس اللي عندهم مشاكل في حصوات الكلى. فبينت الدراسة اللي انعملت على مجموعة من الشباب من 18 ل 20 سنة، أخذوا الإكستراكت تبع الرمان لمدة في 1000 ملي جرام ولمدة 90 يوم. بينت الدراسة عدم رجعة الحصوات اللي عندهم، لأنه بكل بساطة الرمان ومستخلص الرمان بيساعد على تنظيم الفوسفور والكالسيوم، بالإضافة للأكسيدات اللي عادة زيادتها وخربطتها بسبب الحصوات في الكلى. الفائدة السابعة لليوم انه قاتل للبكتيريا والفطريات بطبيعته، فاستهلاك الرمان بتقتل البكتيريا الضارة الموجودة في الفم وبتطهر الأسنان، وبالتالي بتساعد على القضاء على التسوس. بكل بساطة أكيد لازم ما يكون فيها عصير، يعني ما يكون فيها سكر مضاف، تستهلك الرمانة زي ما هي وتاخذ كمية قليلة منها عشان ما تاخذ كمية كبيرة من السكريات. إذا نروح على الفائدة الثامنة فهو مفيد جدا للعقل. كلنا بنعرف وزي ما حكينا سابقا انه بقلل من الالتهابات في الجسم وبقلل من الشوادر الحرة وبالتالي بيحمي خلايا الدماغ. وقدرته على تقليل مقاومة الانسولين رح تساعد دائما خلايا الدماغ بانها تاخذ احتياجها من الطاقة ان كان من الكيتونات او السكر بدون ما يدخل الشخص بالزهايمر او بالامراض الباركنسون. اما الفائدة التاسعة لليوم فهو بدعم صحة الجهاز الهضمي. هلا كلنا بنعرف الناس اللي عندهم ارتشاح في الامعاء بيكون بيتضرروا كثير من اللاكتينات الموجودة في الخضار والفواكه الغريبة عنا. الرمان على العكس هو من الفواكه المنتشرة في العالم العربي من زمان، يعني أجسادنا متعودة على استهلاك هذا النوع من اللاكتينات. هاي اللاكتينات الموجودة في الرمان قاتل الخلايا السرطانية، عشان هيك مفيد لسرطان القولون، قاتلة للبكتيريا الضارة والسكريات اللي فيها بتغذي البكتيريا النافعة. فاستهلاك الرمان للناس اللي عندهم مشاكل في الأمعاء وعندهم إمساك ونفخة قد تساعدهم، لأنه بكل بساطة الرمان بكون خفيف على الأمعاء ومليان بالألياف. فالنص كوب من الرمان في تقريبا 3.5 جرام من الألياف، حتساعد على تسهيل عملية الإخراج الموجود عندك في الأمعاء. أما اللي بيسألني هل أنا بإمكاني أستخدم الرمان في الكيتو وأغير نكهة الأكل وأحلي تمي بدون ما أخرج من الحمية الكيتونية؟ فالجواب نعم. استهلاكك لكمية قليلة من الرمان، يعني تقريبا 30 جرام، يعني 3 معالق طعام من الرمان، قد يكون آمن جدا، وإذا حطيته مع السلطات بتغير نكهة سلطتك وبتكون سلطة مميزة بتساعدك على الاستمرار في الحمية الكيتونية. الرمان الواحدة فيها تقريبا 50 جرام ل 40 جرام صافي السكريات. استهلاكك لنص رمانة إذا بتلعب رياضة حوالين فترة التمرين الرياضي ممكن تكون سهلة جدا بدون ما تطلعك من الكيتو. إذا ما بتلعب رياضة وبتمارس الرياضة ممكن تاخذ فقط 30 جرام، يعني ثمن رمانة بدون ما حتى تتأثر قيمة الكيتونات. أما الناس اللي بيحبوا يأذوا نفسهم بيسألوا عن دبس الرمان، فدبس الرمان إن كان من طريقة الاستخدام أو كمية السكر موجودة فيه أكيد مؤذية. السكر موجود في دبس الرمان عبارة عن سكر الفركتوز اللي بيعمل مقاومة أنسولين بثبت الوزن، وإذا استخدمته مع تحضير الطعام أثناء الطبخ فأنت الماربلايزيشن بتكون من احتراق السكر مع البروتين، أصلا هو مسرطن. الإشي الثاني إنه أساسا استهلاكه راح يطلعك من الكيتو أكيد على السريع. أما اللي بيسأل إيش أفضل وقت لاستهلاك الرمان حتى ما يأثر على خسارتي في الوزن أو ما يسبب أذية إلي، أفضل وقت لاستهلاك الفواكه على العموم هو ليلا قبل النوم بساعة أو ساعتين. بترفع السكر في الدم بإشي بسيط، بترفع معاه هرمون السعادة السيروتونين، الإشي اللي بينعكس على جودة نوم عالية، لأنه اللي بيصنع هرمون النوم هو هرمونات السعادة. الشغلة الأخيرة، كم رمانة ممكن أستهلك باليوم؟ ما في كم، في رمانة واحدة في الحد الأقصى إذا بتمارس التمارين الرياضية. وإذا عندك سكري ومقاومة أنسولين وعندك جهاز السكر، فالمقياس هو جهاز السكر اللي إذا ارتفع سكرك معناته الرمان مش إلك. وبنهاية حلقتنا لليوم اكتب لي بالتعليقات كم رمانة بتستهلك باليوم وكيف بتستهلك الرمان، حبوب ولا عصير ولا دبس رمان؟ اكتب لي بالتعليقات لإيش بتستخدمه وكيف بفيد الأمعاء عندك، خلينا نستفيد كلنا
من تجربتك. بنهاية حلقتنا اليوم شفت المعلومات بالفيديو مفيدة، أكيد لا تبخل على غيرك بالشير، فنشر المعلومة أكيد خير، وزكاة العلم أكيد هي نشره. وأكيد ما تبخل علينا بأنك تعملنا لايك، لأنه إحنا بتشجيعك بنستمر. وما تبخل على نفسك بأنك تنضم للقناة وتكبس شهادة الجرس حتى يجيك أول بأول إشعارات كل ما يخطر على بالي فكرة أكيد مفيدة لك. تقدر تتابعوني على الانستغرام وسناب شات وتويتر وتيك توك. واكيد كل ما في الحلقه من معلومات ومصادر موجوده في المقال المثبته في التعليقات، وموجوده كمان بصندوق الوصف. واكيد تقدر بدعوكم تنضموا لعالمنا الرائع بالفيسبوك، عالم سمارة كيتو اند فاستنج بلانت. هذا العالم الرائع اللي بيضم اكثر من 130 الف عضو بيمارسوا حميه الكيتو على اصولها. اكيد بنهايه الحلقه اذا بدك معلومات اضافيه عن السوبر فود الافضل على وجه الارض، الليمون، وما ادراك ما الليمون، اكبس على الحلقه اللي هون. بشوفك في الحلقات القادمه، وبامان الله، مع السلامه، باي.